شوف اختي، هذا الفيديو راه ما عنديش المونتاج، وفي نفس الوقت غتسمعيني من الاول حتى الاخر. لما سمعتيش من الاول حتى الاخر ما تفهمي والو. غادي نفعك في هذا الفيديو، غادي ينفعك وغادي ترحمي لي الوالدين عليه. انا حلمت بهذه الطريقة ونص درتها، لانه انا اختي 3 ايام وانا كنعاني مع ال réseau ديال الويفي. ال réseau ديال الويفي اللي كنعانيو منه كاملين، اللي كيمشي لنا ال réseau وكنبقاو ما عرفنا ما نديرو. كل مرة جايبين حنايا ال technicien، صاوب، دير، فعل، ترك، يمشي عاوتاني ال réseau كيرجع كما كان، ما كاينش. انا راه كانت عندي عبوله واحدة اختي اللي خضرة شاعله، ووحده كتمشي كترقص كتشطح، ووحده حمراء، والشي الاخر ما عنديش. 3 ايام وانا كنعاني، 3 ايام وانا كنعاني، 3 ايام عباد الله وانا كنعاني. ديما حنا جايبين ال technicien، ديما غادي نعطيك هاد الطريقة، جربيها انت ما خسر والو. بغيتك تجربيها وتردي عليا الخبر. واش انا عمري خبيت عليك شي حاجة؟ واش انا عمري كذبت عليك؟ علاش اختي كتشوفي فيا هكا؟ بارطاجيو لايكاتكم، تعليقكم، احتفظي بالفيديو، اقسموا بالله بانك غتحتاجي ليه، وما تخليش عندك، ما تخليش عندك الفيديو، بارطاجيه. بغيت الفيديو هذا يتبارطاجا، كل الناس دير هاد الطريقة، لاني انا عمري ما كذبت عليكم، وما عمري ما غادي نخبي عليكم شي حاجة. نتوما العائلة ديالي الثانية، والله ما نخبي عليكم. علاش تبقى عندي؟ نتوما استافدوا اختي منها. اول حاجة اختي، انا 3 ايام وانايا ال connexion ها هو هذه اللي كانت خضرة، وهذه اختي كانت كتشطح، وكانت عندي هذه حمراء، حمراء اختي، وهذا الشيء كامل كان مطفي. هاد 3 اشنو غادي ديري اختي؟ غادي ها هو شوفي، غادي تجيبي الصينية، صينية غتحطيها اختي، وغتحطي عليها الويفي ديالك بحال هكا، غادي يولي طيارة الويفي.